حبيب، اذا ما ظنك بمن هو دون حبيب؟ قالوا حبيب بلغنا انك تريد اللحوق بالحسين، ما لنا ولا سلاطين، انت شنو كي سوسه؟ عند ذلك تظاهر بعدم الخروج. اي قال لا ما عندي، لا ما رايح انا. فالطريقة استعمل تورية كلام بحيث عرفوا انه لا يريد الخروج، انصرفوا عنه. لما راحوا زوجته صدقت، قالت حبيب اراك كارها من اللحوق بالحسين، يعني صدقت بكلامه مع العشيرة. اراد ان يختبر حالها، مر على كل حال وعندها اولاد وكذا، اراد ان يختبر حالها. اسمع حبيب بلغني انك كاره للحوق، انسيت قول جده فيه وفي اخيه الحسن والحسين؟ باوع هي نصحى، هي نصحى. اوما بلغك قول جده فيه وفي اخيه الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنة وهما امامان قاما او قعدا؟ نسيت؟ ايش قالها؟ قال لها امة الله اخشى عليك ان تترملي، اخاف عليك، اخشى على اطفالي من اليتم. شو الجواب؟ قالت حبيب لنا الاسوة بزينب. لاحظ، حبيب لنا الاسوة بالهاشميات، لا هاي غير مرة من غير طينة، هاي هكذا. عند ذلك قال جزاك الله خيرا، قررت اللحوق بأبي عبد الله. قالت حبيب لي إليك وصية، قولي. قالت إذا قدمت على الحسين قبل يديه ورجليه واقرأه عني السلام. اسمع، عند ذلك شلون يطلع من الكفر على كربلاء؟ باوع شلون يطلع؟ شوفوني حتى تعرفون الوضع السياسي والامني والارهابي بالكوفة. سوى حبيب، التفت الى غلامه قال له عليك بجوادي هذا، اذهب به الى خارج الكوفة وانتظرني بالمكان الفلاني. هكذا. فعند ذلك خرج حبيب وحده متخفيا الى ان وصل علما الى عبدي، الى الغلام. لما وصل للغلام تأخر عليه حبيب، تأخر على الغلام، واذا بالغلام العبد يعني يخاطب الجواد، يحكي ويا الفرس. شو يقول له؟ يقول له لو لم يأتي صاحبك، يعني اذا ما اجي حبيب، لاعلون ظهرك وامضي الى نصرة الحسين بن علي. سمع حبيب، قال سيدي ابا عبد الله بأبي انت وامي، العبيد يتمنون نصرتك فكيف بالاحرار؟ فالتفت الي قال بني اذهب فانت حر لوجه الله، عبد اذهب فانت حر لوجه الله. قال لا لا يا حبيب انا معك حتى اقتل بين يدي الحسين بن علي. عند ذلك اصطحبه معه وتوجه الى كربلاء. الحسين عليه السلام في كربلاء عنده 12 راية، اصحاب الرايات قسمها، ترك راية واحدة. سألوا عنها قال يأتي صاحبها. من صاحبها؟ حبيب. بينما هو كذلك واذا بسواد من بعيد، قال امامنا الحسين جاء صاحب الراية. اجا، فلما اقبل ترجل اولا، ثانيا اخذ يقبل الارض، يحب القاع، الى ان وصل الى المولى، قبل يديه قبل رجليه، واذا بمولاتنا زينب. من القادم؟ من الذي اتى؟ قيل لها ان الذي اتى حبيب وابن مضاهر، فقالت اقرأوه عني السلام. جاءوا الى حبيب قالوا يا حبيب
بنت علي امير المؤمنين تقرأك السلام. ماذا صنع حبيب؟ اخذ التراب يجثوه على رأسه وهو يقول من انا حتى تسلم علي بنت علي؟ انا مني انوي تسلم علي بعد انا مني انوي تسلم بنت المرتضى حامل. بنت المرتضى حامل هاي مدللة عباس هي. هذا واسألك الدعاء. بالك يمي لما صار يوم العاشر تقدم الصحابة قتلوا الى ان جاءت نوبة حبيب بن مضاهر. يا مؤمنون اعتزلهم جلس في خيمة واخذ يبكي. اقبلوا اليه مما بكاؤك يا حبيب؟ تذكرت عشيرتك، تذكرت اطفالك، تذكرت اهلك، تذكرت اموالك. قال لا وانما ابكي على هذه الواقفة. واشار الى مولاتنا زينب. لماذا تبكي؟ قال كأني بها تحمل على بعير ضالع وتسبى من بلد الى بلد. الله يعينك ما لك معين. الله يعينك ما لك معين. قومك على الغبر مطاعين. يا با الله يعينك ما لك معين. يا با الله يعينك ما لك معين. يا بقومك على الغبر مطاعين. يا مولانا صر بقوياك يا حسين. نصروا ابن بنت نبيهم طوبى لهم. يا الله شنو اللي صار؟ ليش ما يقرأ؟ اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اخواني سألونا شفاء مرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. اما يجيب المضطر اذا دعاه. اما يجيب اما يجيب المضطر اذا دعاه. الهي بغربة الحسين، الهي بمريض الحسين، الهي بعطش الحسين شافي كل مريض، ولا سيما الذين سألون الدعاء ومن المرض الخبيث بحق محمد وآل محمد. عجل فرج امام زماننا شيعة علي خدمة الحسين. اموات السامعين والحاضرين الفاتحة تسبقها صلوات.